ليه بنهتم برأي الناس فينا؟ وليه لما حد بيقول كلمة وحشة في حقنا بتفضل شاغلة بالنا وتفكيرنا؟ وهل احنا اصلا محتاجين ناس تقول رأيها فينا وتحبنا ولا لا؟ المشكلة بقى ان احنا بطبيعتنا كبشر بنحب نحس ان احنا مقبولين ومرغوبين من كل الناس اللي حوالينا، بس المشكلة ان ساعات ناس من كتر الهوس بان هي ترضي الناس اللي حواليها وتكون محبوبة او مشهورة او تبقى محور اهتمام الناس اللي حواليها وما تعرفش توصل ده ممكن يأثر عليهم بالسلب، وتلاقيهم بيتوتروا وعلى طول زعلانين ومتعصبين ومتضايقين، لانك عمرك ما هتعرف ترضي كل الناس اللي حواليك مهما كنت انت كويس. ازاي بقى نتخطى النقطة دي؟ لازم نكون عارفين وفاهمين ان مش معنى ان في ناس ما بتحبناش ده مش معناه ان انت وحش او فيك حاجه غلط. ولازم كمان نكون عارفين وفاهمين ان احنا مهما كنا كويسين عمرنا ما نعرف نرضي الناس كلها. ولازم كمان يكون عندنا ثقه في نفسنا وما نخليش كلام الناس يأثر فينا. ولازم لو هنحكي لحد حاجه وهناخد رأي حد في موضوع او حاجه تخصنا نكون عارفين مين الشخص اللي احنا هنحكي له ده. وكمان الناس عمرها ما هتهتم بينا او هتدينا رأيها غير لو شايفاك حد مميز وناجح، لكن لو فاشل محدش هيهتم بيك اصلا. النقطة الاهم اللي احنا لازم نكون عارفينها، المهم ان انت تكون راضي عن نفسك مش الناس هي اللي راضية عنك.